شزربل تريبوش خنو ج شخش عبد الهادي أدغتش تخين يجن ديس تقيتشتش شقي دأما قوابة شخم. Аллахьэу гукӏэгъущӏэу гукӏэгъу зыхэлъым и цӏэкӏэ тыублэн. أعزائي الطلاب، نبدأ الآن بدرس جديد وحرف جديد. أرجو أن تنتبهوا إلى هذه الدروس لأنها ستفيدكم في الكلام وفي الكتابة. عنوان الدرس الحرف ج، يعني جيم تحت كسرة. ج، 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 ج. على يسار الدرس في كلمة آج، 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 زحافة، زلاجة يدوية ما آلية، يعني زحافة يدوية بنشد بالإيد. آج. على اليسار آجر، آجر، آجر. آها، آج معناته زحافة، آجر الزحافة، التعريف. الإر بعد الاسم، الإر لحاله بعد الاسم بصير التعريف، الإر لحاله التعريف. آجكر، آجكر، الزحافات. آج زحافة، الخي للجمع والآر للتعريف، الزحافات، الزلاجات أو الزحافات. عنوان النص أشمزرة يمزشرة. هذا طبعا أسامي اثنين أولاد، واحد اسمه أشمز، واحد اسمه يمزش. أشمز، يمزش. الإر طبعا بيجي الإر فتحة التعريف، عفوا، الإر وراه فتحة بيجي واو العطف، واو العطف. أما لما بيجي بلا فتحة بيصير التعريف، التعريف. إذا هون واو العطف، أشمزر يمزشر. مآجر أشمزي آج. م هذه، م هذه، آج، آج زحافة، آجر الزحافة. أشمز، أشمز اسم علم، أشمز يآج. يا، الياء ضمير ملك الشخص الثالث المفرد للأشياء، ي، ي للأشياء، الكسرة للبني آدمين، للبني آدمين. يآج معناته الزحافة لأشمز، زحافة أشمز. هذه الزحافة زحافة أشمز. مآجر أشمز يآج، يآج. مآجر أشمز يآج. أشمز آجج سقريشج. أشمز آشج بالزحافة، بالزحافة. اج بآخر الكلام بصير ب، بواسطة أو ب. هون آشج بالزحافة. س أنا سقريشج، سقريشج يدور في، ينزهني، يعني عم بدورني، عم بيلاعبني بهالمعنى. سقريشج، سقريشج، س سقريشج، يعني بالزحافة عم بدور فيي وعم عم بيلاعبني. أشمز Ажвакӏэ сэ сыкъырещэкӏы, сыкъырещэкӏы. Ащмэзы ажвакӏэ сэ сыкъырещэкӏы. Емзэщи ажэ иӏ. Емзэщ اسم، والياء بمعنات أيضا. أمزشي، يمزشي، يمزش أيضا. آجا زحافة عنده أيضا. إذن يمزش عنده زحافة، عنده زحافة. آجا ي. Ащи ажэкӏэ Куакӏо къырешэкӏы. Ащ, ащ ذلك أو هو يآجج بزحافته. الهاء الملك هون جاي بالأول ي، الياء هون بالأول ضمير ملك للشخص الثالث المفرد للأشياء. آجا، آجا، زحافة، ج بالزحافة، بزحافته. كواكوا، كواكوا اسم بنت، كواكوا اسم بنت. قريشج، قريشج أيضا يدور بها بالزحافة، يعني عم بلعبها بالزحافة. قريشج يدور به أو بها، لا على التعيين، ما حول شيء معين، بس مثل عم بيلعبوا بشكل دائري. آش يأجج كواكوا قريشج، ذلك بزحافته، هو بزحافته يدور بكواكوا، يدور بكواكوا. أشمزي يمزشي آجكر داكو زراشا. أشمزي يمزشي، هون الياء، والياء وكمان بيجي معناته واو العطف. كمان بيجي أشمزي يمزشي أيضا بيجي مع أيضا واو العطف، يلحق مثل اثنين. آجكر داكو زريشة. آجكر، آجة زلاجة، خ جمع، آر التعريف، بالزلاجات. داخو، داخو جميل، داخو بشكل جميل. زريشة، زريشة يعني يقود، يجر. زريشة ينزه، بيجي معناته زريشة كمان، يقود. زريشة يعني يقود هنا وهناك. داخو زريشة يعني هو يقود الزحافة بشكل جيد. أشمزي يمزشي آجكر، آجكر، أشمز ويمزش. آجكر الزحافات بشكل جميل يقودون زراشة، زراشة يقودون أو يجرون بشكل جميل. داخو زراشة. هون تحت ختا آزج قراشج رر. ختا آزج قراشج رر. مين اللي عم بيدوروا فيه بالزحافة؟ مين اللي عم بيدوروا في زحافة؟ طبعا هالأسماء المذكورين فوق. ختا، خت من، خت من، ختا من الذي. آجي، آجي زحافة، آجي بالزحافة، بالزحافة. قراشجرر يدورون بي أو ينزهون قراشجرر. ختا، ختا آجي قراشجرر. طبعا آجي قراشجرر زيص قرا واغ خرارخ. منعيد الدرس من الأول. عنوان الدرس الحرف ج. ج بيجي معناته التم. ج بيجي معناته التم. ج، ج. طبعا، ج ليصير عتيق بده، ج بده حرف تضخيم، بصير ج، ج. أما هذا ج، ج خفيفة، ج خفيفة. آج زحافة، آج زحافة. آجر الزحافة. آجر الزحافة. آجخر الزحافات. آجخر الزحافات. عنوان النص هون أشمزرة يمزشرة. أشمزرة يمزشرة. طبعا هدول أسماء. أشمزرة يمزشرة. يمزش معناته لا يكل ولا يمل، ولكن حاطين اسم علم أيضا ممكن يمزشرة. إذن عنوان النص أشمزرة يمزشرة. أرجو الانتباه للكلمات للجمل. مآجر أشمس يآز. مآجر أشمز يآز. هذه الزحافة زحافة أشمز. زحافة أشمز. مآجر أشمز يآز. هذه الزحافة زحافة أشمز. أشمز أزج سقريشج. أشمز بالزحافة أنا يدور في، يدور بي. سقريشج، سقريشج يدور بي. أشمز أزج سقريشج. أشمز بالزحافة أنا يدور بي. طبعا عم بيلعبوا بشكل دائري. أشمز أزج سقريشج. يمزشي أزي. يمزش أيضا عنده زحافة. طبعا في البلاد الباردة اللي بيصير فيها صقيع والبحيرات بيتجمدوا، يعني كل ولد بيكون عنده زحافة، مثل ما بيكون عندنا هون بكل ولد عنده بسكليتة، هناك عندهم زحافات، كل ولد عنده زحافة. يمزشي أعجي أيضا يمزش عنده زحافة. آشي أزج هو ذلك بزحافته كواكو قريشج. هو بزحافته يدور ب كوا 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 اسم علم، اسم بنت كواكوا، اسم دلع كمان كواكوا. آشي أزج كواكوا قريشج. آشي أزج كواكوا قريشج. أشمزي يمزشي أزخر داخو زراشخ. أشمز ويمزش أزخر الزحافات داخو، داخو جميل، داخو بشكل جميل. زراشخ يقودون يجرون الزحافات بشكل جميل، بشكل لطيف يعني. أشمزي يمزشي أزخر داخو زراشخ. أشمز ويمزش يقودون الزحافات بشكل جميل، بشكل جميل، بشكل ناعم جميل. هون السؤال تحت. ختا أزج اقرأ شجرر. من الذي يطوفون به أو يدورون به بالزحافة؟ طبعا المتحدث اللي هو سسقراش كمان كواكوا، كمان كواكوا، سر كواكورا، أجج تقراش. ختا أجج قراش من الذي يطوفون به بالزحافة؟ طبعا اللي بيطوفوا فيه بالزحافة الأسماء المذكورة. منعيد الدرس للمرة الثالثة مشان تستوعبوا الدرس كويس، وإن أمكنكم تكتبوا هالدرس كتابة مرة ومرتين وثلاثة، بقدر ما بتكتبوا بقدر ما بتكونوا شاطرين. ج، ج، آج، آج، زحافة، آجر، الزحافة، آجر، الزحافة، آجكر، الزحافات. صار جمع لأنه صار خي والآر، والآر ال التعريف، الزحافات، الزحافات. أشمزرة يمزشرة، أشمزرة يمزشرة، أشمز ويمزش. الآر هون واو العطف، واو العطف. أشمزرة يمزشرة، مآجر أشمزي آج، مآجر أشمز آج. هذه الزحافة زحافة أشمز، زحافة أشمز. هذه الزحافة زحافة أشمز. يمزشي أجي، يمزش أيضا عنده زحافة. أجج كواكو قريشج، هو بزحافته يطوف بالفتاة كواكوا، بالبنت، بنت اسمها كواكوا، كواكوا اسم بنات. أشمزي يمزشي أجخر داخو زراشة. أشمز ويمزش يقودون يطوفون بالزحافات بشكل جميل، بشكل جميل، داخ جميل، داخو بشكل جميل، بشكل جميل. آزخر داخو زراشخ. أشمزي يمزشي آزخر داخو زراشخ. أشمزي يمزشي آزخر داخو زراشخ. ختا آزج قراشجرر. من الذي يطوفون به بالزحافة؟ طبعا الصورة هون تقول كواكوا، كواكوا آزج قراشجرر، أو آزج قراشجرر كواكوا. أيوة، هيك لازم يكون الجواب، لأن في صورة تحت في بنت بالزحافة. الآن ننتقل إلى كلمات الدرس. كلمات الدرس آج، آج أو آجة، آج أو آجة زحافة. بيجي آج وبيجي آجة، بكرة بالكلام بصير تعرفوا ايمت هون وايمت هون. آج أو آجة. آجج بالزحافة، بالزحافة. آجة ج، ج بالزحافة. ج هون بياخد حرف ب بواسطة ج، ها مكتوب هون ج وقبله نقاط أي كلمة، بسجة، ماشعجة، ماشعجة بسريا غازوة، بسجة ماشعريا غكواسة. إذا ج هذا بواسطة، بواسطة، بواسطة. إذن آجج بالزحافة، ج ب بواسطة، هون بواسطة بيجي له معاني الثانية. هاي كلمة شاء له معاني كثيرة جدا، راح يمر معكم واحدة ورا واحدة، بنعرف من سياق الكلام. قريشة، قريشة ينزهه، يعني عم بيعمل له تنزيهة، أو يدور به، أو يطوف به، يعني عم بركبه بالزحافة، عم بدور في دوائر قريشة، عم بيتنقل بالزحافة. إذن قريشة يتنقل، ينزه، يدور به، يطوف به. قريشة، قريشة يدور به، يطوف به. زراشخ، زراشة صار جمع هون، يقودون. زريشة يقود، زراشة، زراشخ يقودون، أو يقودونهم. زراشة يقودون، زراشك يقودونهم أو يقودونها. الميم فتحة في آخر الكلام، ما الميم فتحة بآخر الكلام وقم مع الاسم بصير للجمع، ومع الفعل بصير إذا، مع الفعل بصير وقم، وقم، سقم، تقم، شقم، بصير إذا مع الفعل الميم فتحة بآخر الكلام بصير إذا. أما مع الاسم بصير للجمع، شالم، شالم بصير للجمع عندما يكون الفعل فعل متعدي، فعل متعدي. إذن الميم فتحة، الميم فتحة بيجي بآخر الكلام، بيجي بآخر الكلام، مثلا بدخل مثلا باللواحق. راح يجيكم درس القادم، بيجيكم اللواحق. بعد الفعل ما، اللاحقة ما، إذا إجت بعد الفعل بصير إذا، كلمة إذا، إذا ذهبت، إذا مثلا وقم، وشم، وشيم، وشخم، إذا، إذا كلن، إذا، إذا أكلت، إذا نمت، إذا شربت، إلى آخره. أما مع الاسم بصير للجمع، مع الاسم بصير للجمع. مثلا شالم، بشاشم، شغم، مزم، شتم، بزوم، كلها م، م بصير للجمع، بصير للجمع. وهون هذا كمان لاحقة، ولكن لاحقة وراها كلام، ما بصير نهاية كلمة، وراها كلام، لازم يجي وراها كلام، لأنه مع الجمع بيكون اسم مفعول به. شالم الأولاد، شالم مأرسر قباچ، شالم مأرسر قباچ، أو شالم مأرسر قبيچ، يعني الولد يقطف التفاحة. أما شالم مأرسخر قباچ، شالم صار الأولاد يقطفون التفاحة. شالم، إذن الميم فتحة مع الفعل بصير إذا، إذا وقم، إذا ذهبت، وشخم، إذا أكلت، وشيم، إذا نمت. أما مع الاسم بصير للجمع، شالم، مزم، تشثم، شثم سياجاغ، شالم ساتلبلاغ، يجاق يجاق ساوشاغ، إلى آخره. إذن منعيد الكلمات. آجا زحافة، آجا بالزحافة، بواسطة قريش يطوف به، ينزه، يدور به، زريشك يقودونهم، يقودونه، زراشك يقودونه. ما بعد الفعل بيجي معناته ما بعد الفعل إذا، حرف إذا، وقام إذا ذهبت مع الاسم بيجي للجمع، مع الجمع شالمة بشاشمة لما بيكون في محل مفعول به. أما بالنسبة لدرس القواعد فنفس درس قواعد الدرس السابق، معلش راح نعيده بالمدة القصيرة الباقية. السوابق пэрытхэхэр أو приставкхэр, пэрытхэхэр адыгабзэкӏэ приставкхэр урысыбзэкӏэ. هناك مصطلحات مؤلفة من حرف أو حرفين أو ثلاثة حروف تسبق جذر الكلام فتحدد كيفية تنفيذ هذا الفعل أو تحديد اتجاه تنفيذه، وتسمى السوابق. السوابق пэрытхэхэр. مثلا تش اركض مع السوابق بصير ماتش، قاتش، يتش، داتش، زداتش. هذه السوابق، ماتش يركض، قاتش يركض باتجاهه، يتش يركض نحوه، داتش يركض معه، زداتش يركضون معا. هيك عم بيحدد كيفية تنفيذ هذه الأفعال. إذن السوابق هي مصطلحات تسبق الجذر الكلمة، تسبق سكر، تسبق جذر الكلمة، ومشان يفرجيك كيف عم بيتنفذ هالفعل هاد. ماتش مثلا، ماتش، قاتش، يتش، داتش، زداتش. أعزائي الطلاب، هنا ننتهي من هذا الدرس. أرجو أن تكونوا قد استوعبتم ما قرأناه وما قلناه، وأرجو أيضا أن تكتبوا هذا الدرس وأن تحفظوا القواعد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.